علل هذا بعدين قال ان الكذب عايز بجاحه، والمراه ما جبلتش، المراه الطبيعيه ما جبلتش على البجاحه. ايوه ايوه سمعت. هو ما فيش احمد بن حنبل الا انت، ما فيش ست هتقول كده. انما لما جابوا احمد بن حنبل ويحيى بن معين، انت سمعت الماء؟ قال له نحن بن حنبل وده يحيى بن معين، الماء احمقكما. ده انا واخد الحديث عن 18 احمد بن حنبل و18 يحيى بن معين. انما لو مره بقى وقالوا لها انا احمد، هتقول يكسوف يكسوف يا حتى داري. لهذا لم يعهد الكذب في النساء فعلا، في الراويات يعني. طيب يبقى الفجور هو ايه؟ فإن يهدي الى الفجور، والفجور يهدي الى النار. ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب، يعني برضه في السر والعلانيه. لو قال لي وقلت له يا عوازل فلفله، ها يبدا يرتبها، وما يقول كذا هيقول كذا، وما يعمل كذا نرد بكذا، حتى يكتب عند الله كذابا، يطبع على وشه كده. زي ما اسمها ايه دي، اسمها ايه، اسمها يا ابن سجاح، ادعت النبوه من تغلب، قبيله تغلب، ما فيش بس سجاح شاعر. والواد اسمه ايه ده، مش الاسود، المرتد الاولاني ده اسمه ايه يا ابن انتوا، ها، مسيلمه الكذاب. فده بيدعي من الجنوب ودي شغاله من الشمال. فالتاني بعت لها بقول لها ما تيجي نتفق مع بعض ونتفق واكل بقومي وقومك العرب. ماشي يعني الغرض او وجمر لها المكان في الوسط بتاعه والتقوا. قلت لكم الكلمه دي قبل كده. فبتقول له الوحي بيجي لك في ضياء في ظلمه؟ لا لا في ظلمه. على طول قالت له اشهد ان قفاك قفا كذاب، ولكن لان يربيني رجل من ربيعه خير من ان يربينا رجل من مضر. يعني اللي جاي من مضر محمد لا، من ربيعه زي بعض، بس اشهد افا كذاب. والتاني يعني هيقول له وانت يعني اللي افاك اسم الله افا صادقه. انا قومي الى، وقال لها البتاع دي. فالفجور هو الميل الى الاستقامه، او هو الانبعاث الى المعاصي. ومن هنا جاء حديث سيدنا ابي هريره في الطبراني، والامام احمد اخرج بعضه، واظن الترمذي، ابو داود والترمذي كمان. بيقول الرسول عليه الصلاه والسلام اكمل المؤمنين ايمانا احسنهم خلقا. اكمل المؤمنين ايمانا احسنهم خلقا. اذا الايمان الصادق يتولد منه الخلق الحسن، والخلق الحسن يتقوى به الايمان الصادق. فاكمل المؤمنين ايمانا احسنهم خلقا. طب يعني ايه اكمل المؤمنين ايمانا؟ اي اكثرهم اتصافا بصفات الايمان. لان زي ما قال بعض الاعلام من التابعين مثلا او اتباع التابعين، لما قال الايمان عريان ولباسه التقوى وزينته الحياة. ده احد اعلام التابعين، انا ما يحضرناش اسمه، انما اظن عبد الله بن المبارك، اظن ما فكرون ان شاء الله بقى حضر. انت وثيابك ممتزجان في النظر ببعض. ايوه واقف واحد واللي جاي لك، واحد داخل عليك بدبورتين بثلاثه اذا جزء من شخصيته معبر عنه، لانه جاي بيمثل الدوله. فكذلك جزء من الايمان الاحسان، جزء من الايمان الاخلاق. فالايمان يمان كما قال صلى الله عليه وسلم، ومن عمل القلوب، بس لازم ان ينضح على الظاهر. فالايمان عريان، معاني حلوه كالبدن، مانيكان. الواد ابن اخويا عمال لحد ما لقيته عاملينه مانيكان ومنزلوه، عشان كده عامل بتاع ده،
عشان يطلع مانيكان. ها؟ موديل. مجوع نفسه. والله انزل الاكل بعد يوم اطلعه، قلت لا خلاص رايح اتقبل ولا عايز. بعدين لقيته بقى ايه، الشركه ولا المصنع عامله كده وملبسه وبتاع، عامله موديل. ها؟ فانت من غير ماشي، بس جزء منك من شخصيتك ثيابك بقى الاخلاق. الايمان عريان ولباسه التقوى وزينته الحياة. فمعنى أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، حاضر، أي أكثرهم إيمانا، من أكثرهم اتصافا بصفات الإيمان، وأكثرهم متزودا بزاد الطاعات. الاثنين بيغذوا بعض. طيب، أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، أي المتمثل بالخلق الحسن بين الناس جميعا هو أكمل المؤمنين إيمانا. وعليه فهذه السجايا وتلك القابلية للتحسين والتقبيح، هذه القابلية تلقتها كما قلنا النفس الإنسانية في تكوينها الأول الإحساس بالخير والشر. وأنت وأنا كما قال الله يرحمه الدكتور دراز عليه رحمة الله، فبيقول الأمر إذن بالإيمان والإحسان، وفي الأخلاق بالذات نحن، وقصده يقول مقننون، وقصده بس المترجم قال مشرعون.